بونجور اتوس، اهلا وسهلا فيكم بدرس جديد على قناة سيلينغو. بدرسنا اليوم الاكسبرسيون فرانسيز او تيزي افيك سي كوليج اللي هو الجزء الثاني. حنكفي كمالة الجمل اللي اخذناهم بالجزء الاول. اذا ما كنتوا حضرانينه رح احط لكم رابط الدرس الجزء الاول بصندوق الوصف لحتى تحضروه وتقدروا تصير عندكم فكرة كاملة عن اهم التعابير اللي بنستخدمها مع الزملاء. هلا هون الامثلة اللي انا عطيتها بهدول الدروس مختصة بزملاء العمل، بس هي كمان بتستخدم بحياتنا اليومية هي التعابير وبنسمعهم كتير. وخليكم تتابعوا الفيديو للآخر لأنه بعد ما تخلصوا الفيديو حيكون في تمارين رح أحط لكم رابطها بصندوق الوصف، هيك بتروحوا بعد ما تخلصوا دراسة هذا الدرس والدرس اللي قبله تعرفوا كل الإكسبرسيون اللي ممكن نستخدمها مع زملاء العمل، تحلوا الأمثلة والتمارين الموجودة وبتشوفوا كمان التصحيح بصندوق الوصف. وإذا أكيد كان عندكم أي سؤال أو استفسار حطوا لي بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. وهلا رح نبتدي مع أهم التعابير اللي رح نستخدمها بمجال العمل مع الزملاء اللي رح ناخدهم بهذا الدرس. prendre la grosse tête, prendre la grosse tête, se rendre à la vidance, se rendre à la vidance, jeter l'éponge, jeter l'éponge, ça tombe à pic, ça tombe à pic, faire d'une pierre deux coupes, faire d'une pierre deux coupes, avoir une mémoire d'éléphant, avoir une mémoire d'éléphant, avoir de la bouteille, avoir de la bouteille, prendre de la bouteille, prendre de la bouteille. هلا حناخدهم وحدة وحدة شو معناتهم والجمل والأمثلة عليهم لحتى نفهم معناتهم بشكل واضح. بس بدي أحب نوهكم إنه هدول التعابير كلياتهم موجودين مع الأمثلة عليهم مع تعبير الدرس الماضي بجدول خاص فيهم على موقع سلينغو، رح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف. رح نبتدي مع أول إكسبرسيون واللي هو prendre la grosse tête. prendre la grosse tête اللي هو بمعنى يصبح متكبرا. مثل بالعامي نحن بنقول كبرت الخسة براسه، كبر راسه، بمعنى صار شايف حاله أو صار يتعالى على اللي حواليه. حناخد مثال عليها. depuis qu'il est responsable de l'équipe il a pris la grosse tête. depuis qu'il est responsable de l'équipe il a pris la grosse tête. منذ أن تولى مسؤولية الفريق أصبح متكبرا، يعني بمعنى كبرت الخسة براسه، أصبح كبر راسه، صار شايف حاله أو معنى ما عاد يتحاكى. فprendre la grosse tête. الإكسبرسيون الثاني واللي هو se rendre à l'évidence. se rendre à l'évidence. se rendre à l'évidence بيجي معناته بمعنى إنه يواجه الواقع أو بيكون واقع، يعني يتقبل الواقع ويواجهه. هناخد مثال عليها. tu dois te rendre à l'évidence. ce n'est pas facile de trouver un travail. tu dois te rendre à l'évidence. ce n'est pas facile de trouver un travail. عليك أن تواجه الواقع وأن تكون واقعيا. ليس من السهل الحصول على وظيفة أو العثور على وظيفة. فسوغوندغ على l'évidence بمعنى أنه الواحد يتقبل الواقع اللي هو يعايش فيه أو يواجه الحقيقة الواقعة. هننتقل للإكسبرسيون الثالث واللي هو jeter l'éponge. jeter l'éponge بمعنى يتخلى عن أو يبتعد عن. مثال عليها. ce travail est très fatigant et stressant. il fait mieux jeter l'éponge. ce travail est très fatigant et stressant. il fait mieux jeter l'éponge. هاي الوظيفة متعبة للغاية ومرهقة، من الأفضل أن تبتعد أو أن تتخلى عنها، أو من الأفضل الابتعاد أو التخلي عنها. فهون jeter l'éponge بمعنى أنه يترك الشغلة ويمشي، ما عاد يعني يحاول فيها أو ما يعطي طاقته فيها، أنه خلص ما في أمل. فjeter l'éponge يتخلى أو يبتعد عنه. الإكسبرسيون الرابع واللي هو ça tombe à pic. ça tombe à pic. ça tombe à pic بمعنى انه هلا صار وقته، يعني حصل بالوقت المناسب. انه هل بمعنى بالعامي نحن بنقول اجى بوقته او صار الحدث بوقته، فبنقول ça tombe à pic. مثال عليها. mon patron m'a donné une prime. ça tombe à pic, j'ai besoin d'argent. mon patron m'a donné une prime. ça tombe à pic, j'ai besoin d'argent. أعطاني مديري مكافأة. الباترون إحنا قلنا أخذناه بالدرس الماضي إنه هو المدير بالشغل، ممكن نقول له شيف، نقول له باترون المدير أو الرئيس اللي بيكون بالشغل. فأعطاني مديري مكافأة، هذا حصل في الوقت المناسب، أنا أحتاج للمال. ça tombe à pic يعني إجا بوقته مثل ما نقول بالعامية. أما الإكسبرسيون الخامس واللي هو faire d'une pierre deux coups. faire d'une pierre دو كوب اللي هي ضرب عصفورين بحجر واحد. مثل ما بالعربي بنقول ضرب عصفورين بحجر واحد، كمان احنا بنستخدم هذا التعبير وقتنا نحكي عن تحقيق هدفين بنفس الوقت، يعني بنفس الوقت الواحد قدر يحقق هدفين بده اياهم. مثال عليها.
Il va commencer en alternance et faire d'une pierre deux coups. Il va commencer en alternance et faire d'une pierre deux coups. هو سوف يبدأ عمل ودراسة. احنا كنا أخدين بأنواع العقود تبعوت العمل الالترنانس. الالترنانس هو بيكون في درس وشغل بنفس الوقت، يعني الشخص بيكون عم يدرس وعنده مواد بالجامعة وعنده أستاذ ودكاترة متابعينه، وبالمقابل بيكون عنده مثلا نص دوامه بالجامعة وبالدراسة، ونص دوامه بمكان عمل، ممكن بشركة بتكون متعاقدة مع الجامعة اللي عم يدرس فيها ومتفقة معاهم مشان هو يقدر يشتغل نص دوام بالشغل ونص دوامه التاني بالجامعة كدراسة. فالالترنانس احنا كنا اخذينها بدرس عقود العمل، رح احط لكم رابط الدرس كمان وكل الدروس المتعلقة بالعمل بصندوق الوصف ليسهل عليكم مراجعتهم وتحضرون كلهم. فهون معناته انه هو سوف يبدأ عقد الالترنانس، فينا نترجمه هو عقد عمل ودراسة، ما له معنى حرفي باللغة العربية، وبيضرب عصفورين بحجر واحد، يعني بمعنى انه عم يدرس ويشتغل بنفس الوقت. Il va commencer en alternance et faire d'une pierre deux coups. الإكسبرسيون السادس واللي هو avoir une mémoire d'éléphant. avoir une mémoire d'éléphant يعني يملك ذاكرة جيدة. هون الترجمة الحرفية هي يملك ذاكرة الفيل، بس المعنى الأساسي لها هي أنه هو عنده ذاكرة قوية أو جيدة جدا. مثال: il a une mémoire d'éléphant, il n'oublie jamais rien. il a une mémoire d'éléphant, il n'oublie jamais rien. هو لديه ذاكرة جيدة لا ينسى أي شيء أبدا. فهون avoir une mémoire d'éléphant اللي هي بمعنى أنه لديه ذاكرة قوية جدا أو جيدة جدا. أما الإكسبرسيون السابع واللي هو avoir de la bouteille. avoir de la bouteille ما له أي علاقة بأنه هو يمتلك الزجاجة. البوتي هي الزجاجة أو القنينة بالعامية، وإنما هو بتجي معناتها يمتلك الخبرة اللي بتكون مرتبطة بالعمر وبالتجربة وبالمجال العمل اللي هو دومين العمل اللي هو عم يشتغل فيه. فلنقول إنه هذا الشخص عنده الإكسبرينس المناسبة أو المنيحة أو الجيدة، فبنقول avoir de la bouteille، فهو عنده خبرة بمجال العمل اللي هو بيكون انه صار له سنين عمل طويل عم يشتغل بهذا المجال. فمثال عليها: cela fait 20 ans qu'elle fait le même travail. elle a de la bouteille. cela fait 20 ans qu'elle fait le même travail. elle a de la bouteille. هي تقوم بنفس الوظيفة لمدة 20 عام. هي تملك الخبرة أو هي لديها خبرة جيدة لأنه هي صار 20 سنة بهي الوظيفة أو عم تشتغل بهي الوظيفة، فعندها الإكسبرينس المناسبة. avoir de la bouteille. أما الإكسبرسيون الثامن واللي هو prendre de la bouteille واللي بيجي معناته عكس avoir de la bouteille. هون prendre de la bouteille بتجي معناتها يكتسب الخبرة، بمعنى أنه الشخص لازم يكتسب الخبرة أو هو عم يكتسب الخبرة، فهو ما عنده خبرة بهذا الدومين عم يكتسبها. مثال عليها: tu dois prendre de la bouteille avant de demander en prime. tu dois prendre de la bouteille avant de demander en prime. عليك أن تكتسب الخبرة قبل أن تطلب المكافأة. فavoir de la bouteille اللي هي لديه الخبرة عكس prendre de la bouteille اللي هي يكتسب الخبرة. هيك بكون خلص درسنا لليوم اللي أخذنا فيه كمالة الإكسبرسيون اللي متعلقين بزملاء العمل أو اللي لهم علاقة بحياتنا اليومية اللي بنستخدمهم مع الزملاء، خاصة زملاء العمل. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات بالفيديوهات أول ما ينزلوا. الجمل اللي أخذناهن اليوم كلهم موجودين بجدول خاص فيهم على موقع سلينجو، بالإضافة للتعابير رح أحط لكم رابط الجدول بصندوق الوصف ليسهل عليكم دراستهم ومراجعتهم وحفظهم. كمان في تمارين وتصحيح للتمارين رح أحطهم بصندوق الوصف، بالإضافة للدروس المتعلقة بسلسلة العمل كاملة حتلاقوها بصندوق الوصف كمان. إذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح حطوا لي بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. بتمنى لكم دراسة موفقة وإلى اللقاء بفيديوهات قادمة.